أولا كانوا جاهلين في قواعد الموسيقى. نعم. ولا يعني يعتمدون على السماع في البروفات وفي حتى في تقييماتهم، حتى في التقييمات. نعم. على السماع. وبعدين اللون الرتيب اللي مفروض كان على الناس، نعم، عن طريق الإذاعة، والإذاعة كانت يعني 4 سنين أو 5 سنين مرت عليها على تكوينها. نعم. فهم مسيطرين على هاي. فحاولت أن أتخلص من هذا التخت بأي صورة من الصور. فتمكنت أن أؤثر على بعض المسؤولين اللي كان مسؤولين عن الإذاعة في ذلك الوقت، وأن أقنعهم بهذا التغيير. أعطوني الضوء الأخضر للبدء بالعملية. فكنت أتصل بكل من أعرفه من الموسيقيين الشباب الذين يدرسون الموسيقى أو يميلون إلى الموسيقى أو يحبون الموسيقى ويستطيعون أن يعزفوا بقدر إمكاناتهم بصورة جيدة. وجمعت عدد منهم ورحت أتفق وياهم أن هم ما كانوا يحلموا أن يجوا للإذاعة ويشتغلوا بالإذاعة. أنا دخلت الإذاعة كمذيع. اتجاهاتي في الإذاعة كمذيع كانت من نحو الموسيقى. اكتشف المدير العام اللي كان موجود في ذلك الوقت هذا الشيء وسأل عني، قالوا لي يميل للموسيقى، أكدوا الميل للموسيقى، فكلفني بأن أكون مسؤولا عن الموسيقى، أترك المذيع الإذاعة كوني مذيع، أن أتركه وأن أتوجه للموسيقى وأؤسس قسم للموسيقى أكون أنا مسؤول عنه في تنظيمه وفي ترتيبه، ويؤخذ رأيي في قضية الحفلات الغنائية اللي كانت على الهواء. ما كان تسجيل في ذلك الوقت، أجهزة التسجيل ما كانت واصلة. أنا 65 سنة صار لي أخدم